يا شطار، نحل نماذج ونفك الأسرار، مع كبير الرياضيات نبدع ونخلي الصعب في الأقدار. شدوا الهم يا أبطال، العالم نور ودايم في البال، نجحنا حلمنا وأكبر مثال، نطير معه فوق كل خيال. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. طيب ازيكم يا سنة ستة، عاملين ايه؟ طبعا الاسبوع الجاي ان شاء الله هتبدأ اختبارات شهر نوفمبر، فتعالوا نحل كده مع بعض نموذج او اكتر على الاسئلة اللي هتيجي في شهر ايه؟ شهر نوفمبر. يلا بينا. كل سؤال هيواجهنا هنحله ونشوف الفكرة بتاعته، الافكار اللي بتيجي برضو مشابهة للسؤال ده. يلا بسم الله. السؤال الاول بيقول لي اختر الاجابة الصحيحة. واحد، التعبير الرمزي. احنا خدنا نوعين للتعبيرات الرياضية، تعبير عددي وده اللي بيبقى اعداد، زي مثلا 2+3، 5×6، 7×4، اعداد، كله اعداد بس. وتعبير رمزي اللي بيبقى فيه مجاهيل او فيه رموز او حروف، زي مثلا x+5، b-4، واي على الاتنين. طالما في حرف يبقى اسمه تعبير رمزي، في عدد يبقى تعبير ايه؟ عددي. طب تعال نشوف ده التعبير الرمزي. يبقى التعبير الرمزي مين هنا؟ اللي فيه حرف D في 3، يبقى هو ده التعبير ايه؟ الرمزي، والباقيين دول تعبيرات ايه؟ عددية. السؤال الثاني بيقول لي المتباينة التي تمثل عدد أكبر من أو يساوي -5. أكبر من أو يساوي -5 دي x أكبر من -5، بس ما فيش يساوي. فين أكبر من أو يساوي؟ أهي، برافو عليكم، أكبر من أو يساوي، برافو. تعالوا نشوف اللي بعده. ثانيا، أجب عما يأتي. طبعا زي ما احنا عارفين اختبار شهر نوفمبر هيجي لك كالآتي: سؤالين اختر و4 أسئلة مقالية. تعالوا نخش على الأسئلة المقالية. بيقول لي واحد، من المقدار الجبري 8+5f+3a أكمل ما يأتي. عدد الحدود، اتفقنا عدد الحدود أعد بين الزائد والناقص، أدي واحد حد، أدي التاني، أدي التالت، يبقى 3 حدود. الثابت، قلنا الثابت هو الرقم اللي مش معاه حرف، الثابت هو الرقم اللي مش معاه حرف. مين الرقم اللي مش معاه حرف هنا؟ 8، يبقى الثابت هو 8. المعاملات الرقم اللي شغال عامل عند الحرف أو الرقم اللي قدام الحرف. يعني عندي هنا 3 قدام الايه، يبقى 3 معامل الايه، 5 معامل الاف. طيب انا هزود سؤال مش موجود هنا، مين المتغير؟ المتغير هو الحرف، يبقى عندي هنا المتغير هو مين؟ حرف الايه وحرف مين؟ حرف الاف. برافو. تعالوا نخش على السؤال الثاني. اوجد حل المعادلة x+2 تساوي 8. ايه الرقم اللي زوده على 2 يديني 8؟ برافو، ال6. طب لو عايز احلها واكتبها بالخطوات اكتبها ازاي؟ احنا قلنا اعمل الرقم ده وادي الناحيه الثانيه واعمل عكس اللي انا شايفه هنا، زائد تروح الناحيه الثانيه تبقى ايه؟ ناقص. من حاره لحاره غير الاشاره، هي زائد خليها ايه؟ ناقص. 8 ناقص 2 تبقى كام؟ 6. يبقى الاكس تساوي كام؟ 6. الرقم اللي زوده على الاثنين تبقى 8 هو مين؟ ال6. ممتاز. تعال نشوف اللي بعده. اوجد قيمة المقدار الجبري 5×9 ناقص 2 زائد 3 أس 2. احنا طبعا خدنا ترتيب العمليات الحسابية. ايه الترتيب بتاعنا؟ اول حاجة الاقواس، اعمل حاجة جوه الاقواس. تاني حاجة الاسس. تالت حاجة القسمة او الضرب، وابدأ بالاول ناحية الشمال. اخر حاجة الجمع او الطرح، وابدأ برضو اول حاجة ناحية الشمال. طب اعمل ايه هنا؟ قال لي اول حاجة تعملها حط الاتش، شيل الاتش وحط بدل منها 10، يبقى هتبقى 5×9 ناقص 2×10، الكلام ده كله جوه قوس، زائد 3 أس 2. حلو. اول حاجة قلنا ايه؟ الاقواس، يبقى اعمل جوه القوس. القوس عندي في ضرب وفي طرح، اعمل الضرب الاول. 5×9 برافو 45 ناقص 2×10 20 ممتاز، زائد 3 أس 2. زي ما انا ماشي خلص القوس الاول. 45 ناقص 20 25 زائد 3 أس 2 معناها ايه؟ معناها 3×3، 3×3 ب9.
يبقى 25 زائد 9 هتساوي 34. تعال نشوف مع بعض السؤال الأخير. مع أيمن 500 جنيها وينفق منها جنيها يوميا. اكتب المقدار الجبري الذي يعبر عن المبلغ المتبقي معه بعد مرور 6 أيام. في مطلوبين هنا مني. المطلوب الأول نكتب مقدار جبري وأعرف هيفضل معاه كام بعد 6 أيام. هو بينفق، هو معاه 500 جنيه، يصرف منها كام في اليوم؟ يعني لو قلنا مثلا هو بيصرف 10 جنيه في اليوم، مش هتبقى 500 ناقص 10 عشان أعرف هو فاضل معاه كام بعد ما صرف؟ طب لو بيصرف مثلا 20، مش هقول 500 ناقص 20؟ طب هو هنا بيقول لي بيصرف كام؟ يبقى هتبقى 500 ناقص ده المقدار الجبري. طيب هو معاه هيفضل معاه كام بعد 6 ايام؟ بعد 6 ايام هيبقى 500، دي هيصرف منها كدها 6 مرات عشان 6 ايام، هتبقى 6 500 ناقص 6 ده المبلغ اللي هيفضل معاه بعد 6 ايام. طب خلصنا النموذج الاول، نسكت على كده؟ لا طبعا. تعال يا باشا نشوف نموذج تاني. بيقول لي السؤال الاول المقدار الجبري ده 4 في اكس زائد 3 بيكافئ مين في المقادير اللي تحت دي؟ تعال الاول نعرف ده بكام. طب هو اداني قيمه اكس يا مستر؟ ما ادانيش. يبقى اعمل ايه؟ اجيب قيمه اكس من عندي. انا هقول استخدم الاكس ب2 واشوف 4 في 2 زائد 3 تساوي كام. هيبقى كده عندي الاكس ب2. 4 في 2 زائد 3، انا شلت الاكس وحطيت بدل منها 2. يبقى 4 2 زائد 3 بكام؟ 5. يبقى 4 في 5. 4 في 5 بكام؟ ب20. يبقى المقدار ده ب20. تعال نشوف مين تحت ب20. لما اشيل اكس واحط 2، المقدار ده هيبقى 2 زائد 12 14 مش 20. طب لما اشيل الاكس ده واحط 2 هتبقى 4 في 2 ب8. 8 زائد 6 14 برضو مش هو. طب نشوف ده. اشيل اكس واحط 2، 4 في 2 ب8. 8 زائد 12 20. الله. طب اخر واحد 4 واشيل اكس واحط 2 يبقى 4 في 2 ب8. يبقى مين فيهم اللي بيساوي 20 زي المقدار بتاع السؤال؟ رقم ج. طب تعال نشوف اللي بعده. اذا كان عمر ندى الان فان عمرها منذ 8 سنوات هو كام؟ انا لو قلت لك اني عمر ندى الان مثلا 10 سنين، عمرها قبل 8 سنين، عمرها منذ 8 سنوات كان كام؟ هتقول لي 10 ناقص 8 يساوي 2. عمرها من 8 سنين كان 2 سنين. طب انت عرفت ازاي؟ عشان قلت ناقص 8. طيب عمرها دلوقتي انا مش عارفه كام. طب منذ 8 سنوات هيبقى ناقص 8. ممتاز اللي قالها. ثانيا اجب عما ياتي. اوجد قيمة اكس في المعادلة دي. اجيب قيمة اكس ازاي؟ لازم اتخلص من كل الارقام اللي حوالين اكس اللي هي 8 و2. اخلص منهم ازاي؟ الزائد يروح الناحية التانية ناقص، من حارة لحارة نغير الاشارة. يبقى 2 اكس هتساوي 24 ناقص 8. 24 ناقص 8 تساوي كام؟ برافو 16. يبقى 2 اكس هتساوي 16. طيب الاتنين دي اخلص منها ازاي؟ انا زي ما الزائد وديتها بالعكس الناقص، الاتنين دي مضروبة في الاكس اوديها بالعكس اقسم عليها. المضروب اقسم عليه، المضروب اقسم عليه. يبقى الاكس كملها هنا. يبقى الاكس هتساوي 16 على الاتنين هتساوي كام؟ 8. يبقى الاكس تساوي 8. ممتاز. رقم 2 اوجد قيمة التعبير العددي. احنا لسه في السؤال في النموذج اللي قبل ده قلنا اول حاجة اعملها القوس. بعد القوس الاسس. انا عندي هنا قوس كبير وجوه قوس صغير، يبقى اعمل القوس اللي من جوه الاول. يبقى 5 في 2 اس 2 ناقص القوس الكبير 9 ناقص القوس الصغير 6 زائد 3 9. جميل. يبقى 5 في 2 أس 2 ناقص 9 ناقص 9 كام؟ 0. برافو. دلوقتي بيجي عندي ضرب وأسس. أعمل مين الأول؟ الضرب ولا الأسس؟ أيوة سامعك اللي بتقول الأسس. ممتاز. يبقى 5 في 2 أس 2 ب4 ناقص 0. 5 في 4 20. 20 ناقص 0 20. ممتاز. طيب
تعالوا نشوف. بيقول لي في المقدار الجبري 2 اكس زائد 3 واي زائد 4 اكس زائد 5. اول حاجه انا هسألك سؤال من عندي، كم حد دول؟ 4. برافو. 1 2 3 4. بعد اللي بين الزائد والناقص، ادي 1 2 3 4 حدود. المتغيرات اللي هي مين؟ الحروف. مين الحروف اللي عندي هنا؟ الاكس والواي، يبقى المتغيرات هم الاكس والواي. المعاملات لسه جايلينها، المعامل هو الرقم اللي قدام الحرف، يبقى المعاملات عندي الاثنين اهو، عندي الاكس، والثلاثة المعامل بتاع الواي، والاربعة معامل الاكس الثانية. الحدود المتشابهة، يعني ايه حدود متشابهة؟ يعني حدود فيها نفس الحرف. من الحدود اللي فيها نفس الحرف؟ ادي عندك هنا في 2 اكس وهنا في 4 اكس، مش نفس الحرف، يبقى هما دي الحدود المتشابهة. يبقى ال 2 اكس بيشبه الحد اللي هو 4 اكس عشان هما الاثنين المتغير بتاعهم هو الاكس. طب الثابت، اتفقنا ان الثابت هو الرقم اللي من غير حرف، يبقى الثابت هو مين؟ الخمسة. رقم 4 بيقول لي اكتب حلول المتباينة اكس اقل من او يساوي سالب 2. في ناس كتير بتتلخبط من علامة التباين، مش عارف مين الاقل ومين الاكبر. بوج السمكة فاتح على الكبير، بوج السمكة بيفتح على مين؟ على الكبير. طيب العلامة هنا فاتحة بصة ناحية مين؟ ناحية السالب 2، يبقى السالب 2 هي الكبير، يبقى مين الصغير؟ الاكس، يبقى الاكس اقل من او تساوي سالب 2. جميل. هو بيقول لي اكتب حلول متباينة في مجموعة الاعداد الصحيحة ومثلها على خط الاعداد. تعالوا نعمل خط اعداد. ادي خط اعداد اهو. حلو. مين اقل من السالب 2 يا شباب او يساوي سالب 2؟ السالب 2 بتساوي سالب 2، والاقل منها سالب 3 سالب 4 سالب 5 وانت نازل. يبقى هبدا من اول، ممكن ابدا من اول الصفر عادي، اكتب 0 1 سالب 1 سالب 2 سالب 3 سالب 4 سالب 5 زي ما تشيل معايا سالب 6. اقل من سالب 2 او تساوي، يبقى تبدا معايا السالب 2، يبقى هبدا من اول سالب 2 واللي اقل منها مين؟ اقل من سالب 2 كل الارقام دي وانت نازل، يبقى ده اقل من سالب 2 او يساوي. طبعا معلش ايه الخط مش مظبوط جوي. هكتفي بالنموذجين دول، يا رب تكونوا استفدتوا منها، وما تنسوناش في الدعاء واللايك والشير. يلا مع السلامه.